بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم هذا يوم مبارك ميمون، والمسلمون فيه مجتمعون في أقطار أرضك، يشهد السائل منهم والطالب والراغب والراهب، وأنت الناظر في حوائجهم، فأسألك بجودك وكرمك وهواني ما سألتك عليك أن تصلي على محمد وآله. وأسألك اللهم ربنا بأن لك الملك ولك الحمد، لا إله إلا أنت الحليم الكريم الحنان المنان ذو الجلال والإكرام، بديع السماوات والأرض، مهما قسمت بين عبادك المؤمنين من خير أو عافية أو بركة أو هدى أو عمل بطاعتك أو خير تمن به عليهم تهديهم به إليك، أو ترفع لهم عندك درجات، أو تعطيهم به خيرا من خير الدنيا والآخرة، أن توفر حظي ونصيبي من. وأسألك اللهم بأن لك الملك والحمد، لا إله إلا أنت، أن تصلي على محمد وآل محمد عبدك ورسولك وحبيبك وصفوتك وخيرتك من خلقك، وعلى آل محمد الأبرار الطاهرين الأخيار، صلاة لا يقوى على إحصائها إلا أنت، وأن تشركنا في صالح من دعاك في هذا اليوم من عبادك المؤمنين يا رب العالمين، وأن تغفر لنا ولهم
إنك على كل شيء قدير. اللهم إليك تعمدت بحاجتي، وبك أنزلت اليوم فقري وفاقتي ومسكنتي، وإني بمغفرتك ورحمتك أوثق مني بعملي، ولمغفرتك ورحمتك أوسع من ذنوبي. فصل على محمد وآل محمد، وتول قضاء كل حاجة هي لي بقدرتك عليها، وتيسير ذلك عليك، وبفقري إليك وغناك عني، فإني لم أصب خيرا قط إلا منك، ولم يصرف عني سوءا قط أحد غيرك، ولا أرجو لأمري آخرتي ودنياي سواك. اللهم من تهيأ وتعبأ وأعد واستعاد لوفادة إلى مخلوق رجاء رفده ونوافله، وطلب نيله وجائزته، فإليك يا مولاي كانت اليوم تهيئتي وتعبئتي وإعدادي واستعدادي، رجاء عفوك ورفدك، وطلب نيلك وجائزتك. اللهم فصل على محمد وآل محمد، ولا تخيب اليوم ذلك من رجائي، يا من لا يحفيه سائل ولا ينقصه نائل، فإني لم أتك ثقة مني بعمل صالح قدمته، ولا شفاعة مخلوق رجوت، إلا شفاعة محمد وأهل بيته عليه وعليهم سلام. أتيتك مقرا بالجرم والإساءة إلى نفسي، أتيتك أرجو عظيم عفوك الذي عفوت به عن الخاطئين، ثم لم يمنعك طول عكوفهم على عظيم الجرم أن عدت عليهم بالرحمة والمغفرة، فيا من رحمته واسعة
وعفوه عظيم. يا عظيم يا عظيم، يا كريم يا كريم، صل على محمد وآل محمد، وعد علي برحمتك، وتعطف علي بفضلك، وتوسع علي بمغفرتك. اللهم إن هذا المقام لخلفائك وأصفيائك، ومواضع أمنائك في الدرجة الرفيعة التي اختصصتهم بها، قد ابتزوها، وأنت المقدر لذلك، لا يغالب أمرك، ولا يجاوز المحتوم من تدبيرك، كيف شئت وأنا شئت، ولما أنت أعلم به، غير متهم على خلقك ولا لإرادتك، حتى عاد صفوتك وخلفاؤك مغلوبين مقهورين مبتزين، يرون حكمك مبدلا، وكتابك منبوذا، وفرائضك محرفة عن جهات إشراعك، وسنن نبيك متروكا. اللهم العن أعداءهم من الأولين والآخرين، ومن رضي بفعالهم وأشياعهم وأتباعهم. اللهم صل على محمد وآل محمد، إنك حميد مجيد، كصلواتك وبركاتك وتحياتك على أصفيائك إبراهيم وآل إبراهيم، وعجل الفرج والروح والنصرة والتمكين والتأييد لهم. اللهم واجعلني من أهل التوحيد والإيمان بك والتصديق برسولك، والأئمة الذين حتمت طاعتهم ممن يجري ذلك به وعلى يدي. آمين رب العالمين. اللهم ليس يرد غضبك إلا حلمك، ولا يرد سخطك إلا عفوك،
ولا يجير من عقابك إلا رحمتك، ولا ينجني منك إلا التضرع إليك وبين يديك. فصل على محمد وآل محمد، وهب لنا يا إلهي من لدنك فرجا بالقدرة التي بها تحيي أموات العباد، وبها تنشر ميت البلاد. ولا تهلكني يا إلهي غما حتى تستجيب لي، وتعرفني الإجابة في دعائي، وأذقني طعم العافية لا منتهى أجلي. ولا تشمت بي عدوي، ولا تمكنه من عنقي، ولا تسلطه علي. إلهي إن رفعتني فمن ذا الذي يضعني، وإن وضعتني فمن ذا الذي يرفعني، وإن أكرمتني فمن ذا الذي يهينني، وإن أهنتني فمن ذا الذي يكرمني، وإن عذبتني فمن ذا الذي يرحمني، وإن أهلكتني فمن ذا الذي يعرض لك في عبدك، أو يسألك عن أمره. وقد علمت أنه ليس في حكمك ظلم، ولا في نقمتك عجلا، وإنما يعجل من يخاف الفوت، وإنما يحتاج إلى الظلم الضعيف. وقد تعاليت يا إلهي عن ذلك علوا كبيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد، ولا تجعلني للبلاء غرضا، ولا لنقمتك نصبا. ومهلني ونفسني وأقلني عثرتي، ولا تبتليني ببلاء على أثر بلاء، فقد ترى ضعفي وقلة حيلتي وتضرعي إليك. أعوذ بك اللهم اليوم من غضبك، فصل على محمد وآله وأعذني. وأستجير بك اليوم من سخطك، فصل على محمد وآله وأجرني.
وأسألك أمنا من عذابك. فصل على محمد وآله وآمني. وأستهديك فصل على محمد وآله واهدني. وأستنصرك فصل على محمد وآله وانصرني. وأسترحمك فصل على محمد وآله وارحمني. وأسترزقك فصل على محمد وآله وارزقني. وأستعينك فصل على محمد وآله وأعني. وأستغفرك لما سلف من ذنوبي. فصل على محمد وآله واغفر لي. وأستعصمك فصل على محمد وآله واعصمني. فإني لن أعود لشيء كرهته مني إن شئت ذلك. يا ربي يا رب يا حنان يا منان يا ذا الجلال والإكرام. صل على محمد وآله واستجب لي جميع ما سألتك وطلبت إليك ورغبت فيه إليك. وأرده وقدره واقضه وامضه. وخر لي فيما تقضي من وبارك لي في ذلك. وتفضل علي به وأسعدني بما تعطيني من. وزدني من فضلك وسعة ما عندك فإنك واسع كريم. وصل ذلك بخير الآخرة ونعيمها يا أرحم الراحمين.